السلام عليكم حبيباتي، ان شاء الله تكونوا ملاح. معكم لوتوس كريا، واليوم جيتكم بغوسيت التيراميسو التقليديه. هذه حلوى ايطاليه وبزاف تاع الناس يبغيوها. في لي زانغريديون نحتاجو دي بسكويت تاع الاطفال يقولوا لهم لي بودواغ، 4 بيضات، قهوه بارده. هنا نستعملوا قهوه اللي تذوب في الماء كيما النسكافيه، جبنة التيراميسو. على بالي هاد الفرomاج راه موجود في الجزائر عليها، جبت لكم هاد الغوسيت. وبودرة الكاكاو و90 غرام من السكر وقرصة ملح. نبداو بفصل بياض البيض من صفار البيض، نزيدو السكر على صفار البيض وشوية تاع ملح على بياض البيض. ناخدو الخلاط الكهربائي ونضربو البيض تاعنا حتى اللي يولي مشدود روحو مليح مليح. نديرو التاست تاعنا، نقلبو البول ما يطيحش دونك راه عندنا البيض مشدود مليح مليح. نفوتو لصفار البيض، نخلطو بالخلاط الكهربائي حتى اللي صفار البيض تاعنا يولي تقريبا ابيض. ناخدو جبنة التيراميسو، هنا عندنا 250 غرام من الجبنة. نخلطو بالخلاط الكهربائي لمدة دقيقتين ابوبخي. بعد ناخدو بياض البيض تاعنا ونبقاو نزيدو تدريجيا ما نخلط، نحاولوا باش بياض البيض تاعنا يبقى موسو، ونخلطو على 3 مراحل. بعد نفوتو في التحضير. انا راح نوريلكم كيش نحضر بطريقتين، سواء ندير في طبق كبير كيما هذا ولا في غامكان. نحطو لي بسكويت تاعنا بعد ما غمسناهم شويه في القهوه، ونزيدو لاموس التحضير تاعنا اللي وجدناه من قبل. ومن بعد ناخدو بودرة الكاكاو ونحطوها من فوق. والان نفوتو في تحضير في غامكان. ناخدو البسكويت تاعنا نغمسوه في القهوه، نديرو شويه كاكاو، بعد نزيدو لاموس تاعنا. في الوسط نزيد بسكويت تاعنا اللي نديروه في القهوه، نزيدو شويه بودرة الكاكاو باش تتلقى لنا تاع الكاكاو مع البسكويت، ونعاود نزيدو لاموس تاعنا. وفي الاخير نزيدو بودرة الكاكاو. فوالا التيراميسو تاعنا نحطوه في الثلاجة 4 ساعات على الأقل، ومن الأفضل ليلة كاملة هكذا يشد روحو مليح مليح. فوالا حبيباتي، إن شاء الله تكون عجبتكم الفيديو تاعي. ما تنسوش تدعموني بالجيم وتابونيو إلا راكم ماشي ابوني، ونقولكم اي بروشين فيديو ان شاء الله.